السلام عليكم. طبعا شباب هون كان في مشكلة بالصوت وبلشت الرحلة هون، فحبينا نحط صوت خارج الفيديو. قولوا يا رب خليكم معنا. قطع. روحتوا؟ جيبوا هيك وهيك، هيك وهيك. نص كيلو؟ ليش ما شلت الجرس سوا؟ مشان الصوت هذا اللي فرجيني يا معلم شو عامل انت؟ هيك عم تزتها هلا الوضع؟ خضرة ودرع. بس مو الآن. يلا بسيطة، بيعوض الله. لا بقى تستنى، خلاص معلم. هي المدفعيات تبعتنا. بدنا نفرجي المشاهدين فرخ مرتب ملحانة. إليك ضربتها رجعت ليها شبوطة صغيرة. إسرائيلية. راحت لك على الخيط الثاني. إسرائيلية صغيرة ما ولا كرباية صغيرة؟ كرباية والله العظيم كرباية صغيرة، ناصرية كمان. والله ناصرية. امسك شوي لهلا نرجع. خلينا نرجع. بس كأنك مو ضاغط على الفيديو انت؟ لا ما عم تسجل فيديو. بلا تمام. يا رب. معناتها بلش ياكل يا حبيبي، روحوا دعموا درع. رجعناها. معلم تعرف شو العصرية. العصرية معلم صغيرة. طلعته ولا لسه علقته؟ وين وين هربته؟ كيلو. كيلو. بلش بالسلطة مشان الشوي. لحم لحم. نظبط السلطة. هاي زبطنا الشك. يحيز الشوي. بس السلطة بالسيارة صارت السلطة. كرباية ولا إسرائيلي؟ بدنا نشوي هلا هالعصفورة. نشويها العصفورة هلا. ما نشويها العصفورة هلا. بارد عندي تبع الفشة. يلا هي واحدة. ليش حذفوها عن القناة؟ حذفوه؟ والله تكنولوجيا يا معلم، تكنولوجيا ولا هزة. طلعنا هالكرباية ويلا السلام عليكم. هلا جاي الدور على الهويلو. يا رب بسم الله ما شاء الله. تفضلوا شباب. شيء بلا بلا. لك ليش البعزة السيد راسي؟ السلطة جاهزة. هيدي لسه هون في عنا صيخين بصل. إن شاء الله هيك صحتين وهنا يا شباب.